يقولوا للرب أنت هو ناصري وملجئي إلهي فأتكل عليه لأنه ينجيك من فخ الصيان ومن كلمة مقلقة في وسط منكبيه يظللك وتحت جناحيه تعتصم عدله يحيط بك كالسلاح فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار ولا من أمر يسلك في الظلمة ولا من سقطة وشيطان ظهيرا يسقط عن يسارك ألوف وعن يمينك ربوات وأما أنت فلا يقتربون إليك بل بعينيك تتأمل ومجازات الخطاة تبصر لأنك أنت يا رب رجائي جعلت العلي ملجأك فلا تصيبك الشرور ولا تدن ضربة من مسكنك لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في سائر طرقك وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصروا بحجر رجلك تعطى الأفعى وملك الحياة وتسحقوا الأسد والتنين لأنه علي اتكل فأنجيه أرفعه أستره لأنه عرف اسمي يدعوني فأستجيب له معه أنا في الشدة أنقذه وأمجده ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي الرب قد ملاك ولبس الجلال لبس الرب القوة وتمنطق بها لأنه ثبت المسكون فلا تتزعزع كرسيك ثابت منذ البدء وأنت هو منذ الأزل رفعت الأنهار يا رب رفعت الأنهار صوتها ترتفع الأنهار صوتها من صوت مياه كثيرة عجيبة هي أهوال البحر وعجيب هو الرب في الأعالي شهادات صادقة جدا لبيتك ينبغي التقديس يا رب طول اطلب السلام واتبعها فإن عيني
الرب على الصديقين وأذنيه مصغيتان إلى طلبتهم، واجهوا الرب ضد صانع الشر ليمحوا من الأرض ذكرهم. الصديقون صرخوا والرب استجاب لهم، ومن جميع شدائدهم نجاهم. قريب هو الرب من منصحكي القلب ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة هي أحزان الصديقين، ومن جميعها ينجيهم الرب. يحفظ الرب جميع عظامهم، وواحدة منها لا تنكسر. يموت الخطى بشرهم، ومبغض الصديق يندمون. الرب ينقذ نفوس عبيده، ولا يندم جميع المتكلين عليه. يتعطف على المسكين في يوم الشر ينجيه الرب. الرب يحفظه ويحييه ويجعله في الأرض مغبوطا، ولا يسلمه لأيدي أعدائه. الرب يعينه على سريري وجعه، إنك رتبت مضجعه كله في مرضه. أنا قلت يا رب ارحمني، اشف نفسي لأني قد أخطأت إليك يا رب. أعدائي تقولوا علي شرا، متى يموت ويباد اسمه؟ الذي دخل ليراني كان يتكلم بالرياء، وقلبه يضمر له شرا، ثم كان يخرج خارجا ويتكلم علي. تهامس علي جميع أعدائي، وتشاوروا علي بالسوء، وكلاما مخالفا للناموس رتبوا علي. قالوا ألا يعود الراكضا أن يقوم، حتى إنسان سلامتي الذي وثقت به، الذي أكل خبزي رفع علي عقبه. وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني، لأن عدوي لن يسر بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني، وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني، لأن عدوي لن يسر بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني وثبتني أمامك.
إلى الآباء. احكم لي يا رب وانتقم لمظلمتي من أمة غير بارة ومن إنسان ظالم وغاش. نجني لأنك أنت هو إلهي وقوتي. لماذا أقصيتني ولماذا أسلك كئيبا من مضايقات عدوي؟ أرسل نورك وحقك فإنهما يهديانني ويصعدانني إلى جبلك المقدس وإلى مسكنك، فأدخل إلى مسبح الله تجاه وجه الله الذي يفرح شبابي. أعترف لك بالكسار يا الله إلهي. لماذا أنت حزينة يا نفسي؟ ولماذا تزعجيني؟ توكلي على الله فإني أعترف له. خلاص وجهي هو إلهي. هللويا. فاض قلبي بكلام صالح، إني أخبر الملك بأفعالي. لساني قلم كاتب ماهر. إنك أبرع جمالا من بني البشر، وقد انسكبت النعمة على شفتيك، فلذلك باركك الله إلى الدهر. تقلات سيفك على فخذك أيها القوي. جلالك وجمالك استله وإنجاح وأمله من أجل الحق والدعة والعدل، وتهديك بالعجب يمينك. نبلاك مسنونة في قلب أعداء الملك أيها الجبار. الشعوب تحتك يسقطون. كرسيك يا الله إلى دهر الدهور. قضيب الاستقامة هو قضيب ملكك، لأنك أحببت البر وأبغضت الإثم. من أجل هذا مسحك الله إليك بزيت البهجة أفضل من رفقائك المر والميعة والسليخة. طيب ثيابك من قصور العاج التي أبهجت بنات الملوك في تكريمك. قامة الملك عن يمينك مشتملة بثوب موشى بالذهب، مزينة بأنواع كثيرة. اسمعي يا ابنتي وانظري وأميلي سمعك، وانسي شعبك وبيت أبيك،
فإن الملك قد اشتهى حسنك، لأنه هو ربك وله تسجدين، وله تسجد بنات صورة بالهدايا، ويترجى وجه أغنياء شعب الأرض. كل مجد ابنة الملك من داخل مشتملتان بأطراف موشاة بالذهب، مزينة بأشكال كثيرة، تدخل إلى الملك عذارى في إسرها، جميع قارباتها إليه يقدمنا، يبلغنا بفرح وابتهاج، يدخلنا إلى هيكل الملك، ويكون لك أبناء عوضا عن أبائك، تقيمهم رؤساء على سائر الأرض، ويذكرون اسمك جيلا بعد جيل. من أجل ذلك تعترف لك الشعوب يا الله إلى الدهر، وإلى دهر ظهور كلها. وقوتنا ومعيننا في شدائدنا التي أصابتنا جدا، لذلك لا نخشى إذا تزعزعت الأرض، وانقلبت الجبال إلى قلب البحار، تعج المياه وتجيش وتتزعزع الجبال بعزته، مجاري الأنهار تفرح مدينة الله، لقد قدس العلي مسكنه والله في وسطها فلن تتزعزع. يعين الله وجهها اضطربت الأمم وماجت الممالك، أبدى صوته فتزلزلت الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا هو إله يعقوب. هلموا فانظروا أعمال الرب التي جعلها آيات على الأرض، الذي ينزع الحروب من أقاصي الأرض، يسحق قيسهم ويكسر سلاحهم، ويحرق أطراسهم بالنار. سابروا واعلموا إني أنا هو الله، ارتفع بين الأمم وتعالى في الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا إله يعقوب. صفقوا بأيديكم، هللوا الله بصوت الابتهاج، لأن الرب عال ومرهوب، ملك كبير على كافة الأرض.
أخضع الشعوب لنا والأمم تحت أقدامنا. اختارنا ميراثا له جمال يعقوب الذي أحبه، صعد الله بتهليل والرب بصوت البوكي، رتلوا لإلهنا رتلوا رتلوا لملكنا رتلوا، لأن الرب هو ملك الأرض كلها. رتلوا بفهم لأن الرب قد ملك على جميع الأمم، الله جلس على كرسي المقدس، رؤساء الشعوب اجتمعوا مع إله إبراهيم، لأن أعزاء الله قد ارتفعوا في الأرض جدا. اللهم باسمك خلصني وبقوتك احكم لي، استمع يا الله صلاتي وانصت الى كلام فمي، فان الغرباء قد قاموا والأقوياء طلبوا نفسي، لم يجعلوا الله أمامهم، هوذا الله عوني والرب ناصر نفسي، يرد الشرور على أعدائي، بحقك أستصلهم فأسبح لك طائعا وأعترف لإسمك يا رب فإنه صالح، لأنك من جميع الشدائد نجيتني وبأعدائي نظرت عينا. ارحمني يا الله ارحمني، فإنه عليك توكلت نفسي، وبظل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم، أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي، أرسل من السماء فخلصني وجعل العار على الذين يضطهدونني، أرسل الله رحمته وحقه وخلص نفسي من بين الأشبال، إذ نمت مضطربا أسنان أبناء البشر سلاح وسهام، ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض، نصبوا لرجلي فخاخا وأحنوا نفسي، حفروا قدام وجهي حفرة
فساقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي، أسبح وأرتل في تمجيدي. استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والكسار. أنا أستيقظ مبكرا، أعترف لك في الشعوب يا رب، وأرتل لك في الأمم، لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى السحاب عدلك. اللهم ارتفع على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. هللويا. استمع يا الله صلاتي، وإصغي إلى طلبتي. من أقاصي الأرض صرخت إليك، عندما ضجر قلبي على الصخرة رفعتني وأرشدتني، صرت رجائي وبرجا حصينا في وجه العدو. فأسكن في مسكنك إلى الظهر، وأستظل بستري جناحيك، لأنك أنت يا الله استمعت صلاتي. أعطيت ميراثا لخائفي اسمك، تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه، إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله. رحمتك وحقك يحفظانه، هكذا أرتل لإسمك إلى دهر الدهور، لآفي نزوري يوما فيوما. هللويا. يا الله إلهي، إليك أبكر عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم. بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب. كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار، كنت أرتل لك لأنك صرت لي عونا
وبظل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. ليتراءف الله علينا ويباركنا، وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقه وفي جميع الأمم خلاصه. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب كلها. الأمم تفرح وتبتهج لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة، وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله، فلتخشاه جميع أقطار الأرض. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني، ليخزى وليخجل طالب نفسي، وليرتد إلى خلف، ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلين لي نعما نعما، وليبتهجوا بك جميع الذين يلتمسون، وليكون في كل حين محب خلاصا. فليتعظم الرب، وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني. أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي،
لأن العصفور وجد له بيتا واليمامة عشان لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوات ملكي وإلهي، طوبى لكل الساكنين في بيتك يا رب، يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع الناموس، يسيرون من قوة إلى قوة، يتجلى إله الآلهة في صيونا. أيها الرب إله القوات استمع لصلاتي، أنصت يا إله يعقوب وأنظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من آلاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطى، لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق، ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالحق. يا رب إله القوات طوبى للإنسان المتكل عليك. رديت يا رب على أرضاك، رددت سبي يعقوب، غفرت أسام شعبك، سترت جميع خطاياهم، حللت كل رجزك، رجعت عن سخطي غضبك. ردنا يا إله خلاصنا واصرف غضبك، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزي سريعا جدا. ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظام جلالك فوق السماوات من أفواه الأطفال والرضعان، هيأت سبحان من أجل أعدائك لتسكت عدوا ومنتقما، لأني أرى السماوات أعمال أصابعك، القمر والنجوم أنت أسستها، من هو الإنسان حتى تذكره، أو ابن الإنسان
حتى تفتقده أنقذته قليلا عن الملائكة بالمجد والكرامة توجته وعلى أعمال يديك أقمته كل شيء أخضعت تحت قدميه الغنم والبقر جميعا وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها خلصني يا رب فإن البار قد فنى وقد قلت الأمانة من بني البشر تكلم كل واحد مع قريبي بالأباطيل شفاه غاش في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستاصل الرب جميع الشفاه الغاشى واللسان الناطق بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو رب علينا من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاص علانية كلام الرب كلام نقي فضة محماة مجربة في الأرض قد صفيت سبعة أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجيل وإلى الظهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفاعك أكثرت أعمار بني البشر تنساني إلى الانقضاء حتى متى تصرف وجهك عني إلى متى أردد هذه المنشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النهار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنير عيني لئلا أنام نوم الموت لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللون إنا أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهج قلبي بخلاصك
أسبح الرب المحسن إلي وأرتل لإسم الرب العالي. هللويا. يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدس، السالك بالعيب في الطريق، الفاعل البر والمتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه، فاعل الشر مرزول أمامه، ويمجد الذين يتقون الرب، الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به، ولا يعطي فضته بالربا، ولا يقبل الرشوة على الأبرياء، الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباء. احفظني يا رب فإني عليك توكلت، قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي، أظهر عجائب لقدسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته، كسرات أمراضهم الذين أسرعوا وراء إله آخر، لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي، الرب ونصيب ميراثي وكاسي، أنت الذي ترد إلي ميراثي، حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة، وإن ميراثي لثابت لي، أبارك الرب الذي أفهمني، وأيضا إلى الليل تنذرني كليتايا، تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع، من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني، وأيضا جسدي يسكن على الرجاء، لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا، قد عرفتني سبل الحياة، تملأني فرحا مع وجهك، البهجة في يمينك إلى الانقضاء. هللويا.
السموات تحدث بمجد الله، والفلك يخبر بعمال يديه. يوم إلى يوم يبدي قولا، وليل إلى ليل يظهر علما. لا قول ولا كلام، لا تسمع أصواتهم. في كل الأرض خرج منطقهم، وإلى أقصى مسكونا بلغت أقوالهم. جعل في الشمس مظلته، وهي مثل العريس الخارج من خدره. يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه. من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء، ولا شيء يختفي من حرارتها. ناموس الرب بلا عيب يرد النفوس، شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال. فرائض الرب مستقيمة تفرح القلب، وصية الرب مضيئة نير العينين عن بعد. خشية الرب زكية دائمة إلى أبد الأبد. أحكام الرب أحكام حق وعادلة معا، شهوات قلبه مختارة أفضل من الذهب والحجار الكثير الثمن، وأحلى من العسل والشهد. عبداك يحفظها وفي حفظها ثواب عظيم. الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة، يا رب طهرني. ومن الغرباء احفظ عبدك حتى لا يتسلطون علي، حينئذ أكون بلا عيب وأتنقى من خطية عظيمة. وتكون جميع أقوال فمي وفكر قلبي مرضية أمامك في كل حين. يا رب أنت معيني ومخلصي. هللويا. إليك يا رب رفعت نفسي، يا إلهي عليك توكلت. فلا تخزني إلى الأبد، ولا تشمت بي أعدائي. ابعدوا عني جميعا الذين يصنعون الإثم باطلا. اظهر لي يا رب طرقك وعلمني سبلك، اهدني إلى عدلك وعلمني. لأنك أنت هو الله مخلصي، وإياك انتظرت النار كله
اذكر يا رب رأفتك ومراحمك، لأنها ثابتة منذ الأزل. خطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر، كرحمتك اذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يرشد الذين يخطئون في الطريق، يهدي الودعاء في الحكم، يعلم الودعاء طرقه. جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظي عهده، وشهاداته من أجل اسمك يا رب. اغفر لي خطيئتي لأنها كثيرة. من هو الإنسان الخائف الرب يرشده في الطريق التي ارتضاها؟ نفسه في الخيرات تثبت، ونسله يارث الأرض. الرب عز لخائفيه، واسم الرب لأتقيائه، ولهم يعلن عهده. عيناي تنظران إلى الرب في كل حين، لأنه يجتذب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني، لأني ابن وحيد وفقير أنا. أحزان قلبي قد كسرت، أخرجني من شدائدي. انظر إلى ذلي وتعبي، واغفر لي جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي، فإنهم قد كسروا وأبغضوني ظلما. احفظ نفسي ونجني، لا أخزى، لأني عليك توكلت. الذين لا شر فيهم والمستقيمون لصقوا بي، لأني انتظرتك يا رب. يا الله انقذ إسرائيل من جميع شدائده. هللويا. الرب نوري وخلاصي ممن أخاف، الرب حصن حياتي ممن أجزع. عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي، مضايقي وأعدائي عصروا وساقطوا. إن يحاربني جيش فلن يخاف قلبي، وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن. واحدة سألت من الرب وإياها ألتمس، أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي، لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس.
لأنه أخفاني في خيمتي في يوم شدتي، سترني بستري مظلته وعلى صخرة رفعني، والآن هو ذا قد رفع رأسي على أعدائي. طفت وذبحت في مظلتي ذبيحة التهليل، أسبح وأرتل للرب. استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك، ارحمني واستجب لي، فإنه لك قال قلبي. طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمس، لا تحجب وجهك عني ولا تنبذ بغضبك عبدك. كن لي معينا لا تخزني ولا ترفضني يا الله مخلصي، فإن أبي وأمي قد تركاني، وأما الرب فقبلني. علمني يا رب طريقا واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي، لا تسلمني إلى أيدي مضايقيا، لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلما، وأنا أؤمن إني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء. انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك، وانتظر الرب. هللويا. يا الله إلهي إليك أبكر، عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي. فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاج، نبارك اسمك يا رب. كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك، لأنك صرت لي عونا وبذلي جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون
إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. ليتراءف الله علينا ويباركنا، وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقك وفي جميع الأمم خلاصا. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب كلها، لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله، فلتخشاه جميعا أقطار الأرض. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني، ليغزى وليخجل طالب نفسي، وليرتد إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعما نعما، وليبتهجوا ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك، وليكون في كل حين محب خلاصا. فليتعظم الرب وادي ارحمنا يا الله، ثم رحمنا باكر في وقت الأسحار، يظهر كوكب يضب الأنوار، يشبه الباتول يوحنا البار، ارحمنا يا الله ثم رحمنا. تلاميذ يسوع كانوا 70 كسبعين نخلة موجودين في نص ناموس موسى معدودين، ارحمنا يا الله ثم رحمنا. جمع يسوع تلاميذ الأطهار كسبع النخلة واثنى عشر إبيار، ينابيع منهم تجر الأنهار، ارحمنا يا الله ثم رحمنا.
وجسده يفدينا، ومن ينبوعه يروينا. ارحمنا يا الله ثم ارحمنا. خروف دمه طال الأبواب، فخلص الشعب من أتعب، ففدانا بدمه ابن الآب. ارحمنا يا الله ثم ارحمنا. دخل موسى بين الجبلين، بين طور سينا ورافازين، والله تعالى أعطى لوحين. ارحمنا يا الله ثم ارحمنا. عشرة وصايا في لوحين، أربعة موجودة في العهدين، وستة علينا طلب ودين. ارحمنا يا الله ثم ارحمنا. رتب ستة أيام مباح، إن كنت تاجر أو فلاح، واليوم السابع في ترتاح. ارحمنا يا الله ثم ارحمنا. رتب الراحة لكل النفوس، يوم السبت كرات ناموس، ورفع الختان فوق كل طقوس. ارحمنا يا الله ثم ارحمنا. زكى ايضا كان قصير، وزكى من ماله الكثير، فزكى ابن الله القدير. ارحمنا يا الله ثم ارحمنا. سيدنا الصالح صاحب العظمة، نزل من السماء لأجل الرحمة، أنزل زكى عن الكرمة. ارحمنا يا الله ثم ارحمنا. شافك الآباء على البنين، دخل كرة الجرجسين، وحل قيود مسجونين. ارحمنا يا الله ثم ارحمنا. صعد يسوع لأورشليم، يوم التجديد تذكر عظيم، ويوم العيد وضع التعليم. ارحمنا يا الله ثم ارحمنا. صرخ يسوع في المجمع، وقل عن الروح ونار الإيمان، ينبوع يخرج يروي العطشان. ارحمنا يا الله ثم ارحمنا. ضرب مثل بصوت مسموع،
قولي في هذا الموضوع من صهيون يخرج ينبوع. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. طبيب أيضا طبيب العميان صعد إلى بركة الدار وشفع للمقعد مرضى. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. ظهرت أيضا آية غريبة بلمس ثياب العجيبة شفى الأمراض العصيبة. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. على يد الكهنة الرسمية تمحى الذنوب والخطية بالاعتراف والتوبة النقية. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. أرسل البراس 10 بالتمام للكهنة ليعترفوا بالآثام وقد شفيوا من الأسقام. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. غريب الجنس رجع بخضوع وشكر وخضع للرب يسوع والتسع زاغوا عن الرجوع. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. غابوا التسعة قال الإنجيل والتسعة من شعب إسرائيل شعب خاين خان الجميل. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. في صرفة صيدا كانت امرأة عنها قالت طورا قبلت إلي رجل الله. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. قبلت الإمرأة إليها بحقيق إلي النبي صديق يوم بارك الزيت والدقيق. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. فسر يسوع آيات يونان وقال ملكة سبا أتت بالإيمان لتسمع من حكمة سليمان. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. قد عيروا مع إيمانوئيل وقال كنا أرامل في إسرائيل يشبهون أرامل هذا الجيل. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. براس كثيرين كانوا في إسرائيل في أيام آل شعب قال الإنجيل.
ومشوا فيا منهم ولا عليل. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. قال عنهم ياهوذا البار أشجار خرافية بدون أثمار وسحاب ياسر بدون أثمار. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. كرم يغرس البساتين جاء إلى شجرات التين فلعنا ويبست في ذاك الحين. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. كان الشعب اليهود الكفرة يشبهون هذه الشجرة خرافية وخالية من الثمرة. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. إن كنت يهودي ومآمن ومختون في اليوم الثامن امضي وآري نفسك للكاهن. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. كان أيضا خادم الأسرار وخدم في بيعات الأبكار دعته البيع رئيس الأحبار. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. لبس الحلة واشتمل بالنور نام وقام وقت السحور وقدم الذبيحة والبخور. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. مسحه رئيس الأحبار بزيت البهجة والوقار كما قال داود نبي البار. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. نام الرئيس في قدس الأقداس وقام باكر وقت الأغلاس وفوق المذبح صلى القداس. ارحمنا يا الله ثم رحمنا. هدوا الهيكل بالتاج